ماما. أهلا يا ماما. أنرت قلب ماما، أهلا يا ماما. أهلا يا ماما. أنرت قلب ماما، أهلا يا ماما. حمدا على السلامة، أهلا يا ماما. أهلا يا ماما، أنرت قلب ماما. أهلا يا ماما، أنرت قلب ماما. أهلا يا ماما، حمدا على السلامة. أهلا يا ماما. تعال نلعب، نرسم ونكتب، نثري الحياة كلما كنا. معزومين على حفلة تخريج وبلش ال graduation season. Anyways، حبيت كثير في الميك اب تبعي، حاسه حالي جدا فخورة، بالذات في الايلاينر، لاني انا عن جد ما بعرف احط eyeliner. ال eyeliner تاعي ضايع، يبدو ان عرفنا وينه. هاد لونه بني اولا. ايوه. ثانيا انا لا اسرق المكياج، هذه تهمة كبيرة، عيب، مش حلو. والله في واحد اسود عن جد ضايع. ممكن ويا انت يا اللي في بالي. صباح الخير يا حلوين، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ امبارح كان عنا زي هيك حفلة مصغرة ب hookah lounge، وكثير كثير كثير انبسطنا فيها، فعشان هيك انا كنت مختفية امبارح، كنت بجهز وهيك، فكثير تعبنا، بس كانت عن جد حفلة كثير حلوة. وهيك كانت لمة يعني مع الناس الحلوين والناس الحبايب، عن جد انبسطت كثير فيكم. وهلا رح انزلكم تفاصيل المكان، وعملنا بوفيه كثير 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 زاكي، رح انزلكم عنه هلا. واكيد ما كانت القعدة بتحلى الا من حلو لذيذ وزاكي كثير، مكتوب عليه اسمي I think. وحياة قلبي وأفراحه وهنا في مساء وصباحه، ما لقيت فرحان في الدنيا زي الفرحان بنجاحه. Hi guys، مساء الخير، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ اسمعوا، اليوم عندي مشكلة صغيرة شوي شوي. انا اليوم معزومة على حفلة باربي، okay، يعني هيك باربي themed party، ومش عارفة ايش البس، والي ساعة هيك واقفة قدام الخزانة بس انه مش عارفة ايش البس. عن جد بحتاج مساعدتكم، وكمان مفكرة اصور لكم get ready with me وانزله reel، فاحكوا لي اذا حبيتوا هاي الفكرة. هي اول اشي عشان اعطيكم افكار ايش تلبسوا على الباربي movie، طلع محسني. وكمان في لبسة اليوم، ايوه مش عارفة الاقيها، فهلا راح استشيركم ببعض الاشياء وانتوا راح تقولوا لي اذا okay او مش okay. اسوي لكم فيديو لليوتيوب، فبدي اياكم كلكم هلا تصوتوا على الاشياء اللي رح انزلكم اياها بعد هاي ال story، وتقولوا لي ايش الاحلى وايش انتوا حبيتوا اكثر عشان البس فيهم لبسه والبسها واورجيكم اياها بالفيديو، فخليكم متابعين. Guys، رح ابدا اول اشي في الشناتي. في عنا شنطه number 1، contestant number 1 و contestant number 2. ايش رايكم البس على الباربي movie؟ Keep in mind انه لو لبست هاي رح تكسر الالوان ال pink الباقية اللي في اللبسه، لو لبست هاي حتعزز الالوان ال pink اللي في اللبسه، فبس قلت احكي لكم اختاروا واحكوا لي. هلا اعزائي عليكم تختاروا البنطلون. عندنا بنطلون رقم 1 لونه pink، pink بارد زي لون pink الباربي، وعندنا بنطلون رقم 2 اللي هو جينز basic لونه باربي. على فكرة لحنكم باربي كتير بتلبس جينزات. ف 1 or 2. هلا اعزائي عليكم اللي هو جينز basic لونه باربي. على فكرة لحنكم باربي كتير بتلبس جينزات. ف 1 or 2. هلا نيجي لل tops. عندنا هذا القميص الزهري او البليزر الزهري تحتيه بلوزة بيضاء، او قميص ابيض مع الجينز مع شنطة زهري. I think بيكون كمان حلو، يعني بيطلع مرتب، وبعرف انه بده كوي، بس اختاروا. هذا number 3، هذا number 2، وهذا number 1، يعني 1 2 and 3. بسرعة اختاروا. بضل عنا ال shoes، يا اما بلبس هذا الكعب الفوشي او هدول ال Nikes اللي لونهم ابيض. اختاروا وقولوا 2. And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party.